تصدر اسم حميد الشاعري ترند جوجل ومواقع التواصل الاجتماعي في الساعات الأخيرة، وده كان بسبب فرح بنته واللي حضروا عدد كبير من نجوم الفن الكبار والمشاهير. ده غير كمان المفاجأة اللي عملها لها قبل زفافها بساعات. وتداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو لنبيلة الشاعري وهي بتفتح هدية، واللي كانت مفاجأة من والدها ومكتوب عليها بابا. ودخلت نبيلة الشاعري حفل زفافها كالأميرات بزفة أسطورية. حرص عدد كبير من نجوم الفن والإعلام على حضور حفل زفاف ابنة الفنان حميد الشاعري، واللي أقيم من واحد فنادق القاهرة الكبرى، ومنهم الفنان عمرو دياب ومحمد حماقي ومحمد محي والإعلامية منى الشاذلي وأحمد سعد وتامر حسين وعزيز الشافعي وغيرهم كتير. وأحيا عمرو دياب فرح نبيلة الشاعري بنت الفنان حميد الشاعري، وقدم الهضبة عدد كبير من أغانيه اللي تألق بيها طوال 35 سنة من مسيرته الفنية، منها ده لو اتساب ويانا يا لأ، وكمان عدد كبير من أغانيه الشهيرة. ومازح عمرو دياب حميد الشاعري وقال له أول مرة نغني ببدل الترنجات. وبعدها حميد الشاعري رقص على أغنية عمرو دياب الشهيرة ده لو اتساب. وقدم محمد حماقي مجموعة من أشهر أغانيه وسط تفاعل كبير من الحاضرين. ودخل وقتها حميد الشاعري في وصلة رقص مع ابنته. وحرص الفنان أحمد زاهر وزوجته وبناته على حضور حفل الزفاف، وكمان الفنان أكرم حسني والفنانة ساندي والمطرب محمد محي والشاعر تامر حسين والمنتج هاني محروس وزوجته. وشهد الحفل تواجد مميز لنجوم التسعينات، وعلى رأسهم الفنان إيهاب توفيق وحسام حسني ومحمد محي ومصطفى قمر، واللي شارك محمد فؤاد في هتافه وقالوا حميد اهو. وغنى الفنان حميد الشاعري لابنته أغنية يا فرحة عمري احتفالا بزفافها. وبكى حميد الشاعري وزوجته في وقت رقصهم مع بنتهم في حفل الزفاف. وحرص عدد كبير من المخرجين والإعلاميين على حضور حفل الزفاف، ومنهم الإعلامية بوسي شلبي ومنى الشاذلي والمخرجة إيناس الدغيدي. وكمان حضرت الفنانة يسرا والفنانة ليلى علوي حفل الزفاف. وتصدر حفل الزفاف ترند جوجل ومواقع التواصل الاجتماعي في الساعات الأخيرة.